والله يبارك فيك يا حبيبي، شكرا. تصور بقى وهي بقى بصي بصي هنا يلا هنا يا بوسي يا جماعه ممكن نوسع شويه بس مش بتتحرك ده هي اللي حواليها تصور بقى وهي بقى بصي بصي هنا يلا هنا يا بوسي هنا يا جماعه ممكن نوسع شويه بس مش بتتحرك ده هي اللي حواليها فاهمه